لا بس انا عملت خناقه كبيره مع هو اكيد في سر يعني. قعدت اقول له يعني حضرتك اخدتها بالاستشهاد، طب وانا اخدها بيه وانا خاطيه وضعيفه وغلبانه؟ عالي بالله ما شفت شغلك. لا انا كمان اخدها تعبد لي كام يوم في القلايه، اسيب الدير واقعد في القلايه وخلاص، انت خدتها بالاستشهاد وانا اخدها تعبد لي شويه بس، لكن كده هاخدها ازاي؟ بس فشاف شغله بقى. ازاي؟ وبعدين بقى لا احكي لنا الحكايه وخلاص. بس دي حكايه ما تتخباش منها، فيها الرئيس وكده، فيها شغل كبير يعني. لا ده حكاية كبيرة ما اقدرش اقولها. انا خدت وقفت قفلت عليا الكنيسة، وقفت صليت، انا مكسر عندي 6 ديس في ظهري ورجليا وجعاني، في حتة كنبة صغيرة كده في اخر الحتة اللي فيها المكسورة دي، خدته حطيته على حجري وقعدت اعاتبه اقول له الكلام ده يعني خدتها بالاستشهاد، طب انا اخدها بيه وايه بقى، وانا كل خطية انا اعلم الليت عشان اتوب وتعبد لي يومين لربنا. وبصيت لقيته تجل والاخر الانبوبة طلعت نور فجر وتجل خالص كده، ما هيش الانبوبة يعني، بس عرفت انه هيعمل حاجة، بس سر مش عارفة ما سر ده كتير عيال برا مش هتنفع. ماشي. لا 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 حاجة تخص الرئيس ما تطلعش. ماشي. لا شوية اسمعوا. بس أمانة سر يعني، ده الأمهات حتى ما يعرفوهاش كويس ما حكيتها لهمش. بس لقيت أبو سفيان خدني وداني للرئيس الساعة 6:30 كده تقريبا صباح، وأنا في أوضة الرئيس كان نايم. راح إيه نداه باسم مبارك، راح فتح كده قال بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، انت ازاي دخلت وانت والابواب كده مقفولة؟ قال له بقوة ربنا يسوع المسيح له المجد استطيع ادخل الابواب مغلقة، بس امانة عليكم على اللي عايزين الاباء. انا دي حاجة تخص الرئيس، فلما توصل تخرج بره تبقى مش حلوة. لا بلاش. ما يجبش. لا ما انت ابتديت، بس يعني انا بكلم على الناس اللي سامعه ما تطلعش. كم انت ابتديت كملي بقى. سكت عليكم وربنا ولا واحد والتلاميذ ربنا وربنا مفيش حد غير. فقال له ازاي دخلت والابواب مغلقه؟ قال له بقوة ربنا يسوع المسيح له المجد استطيع ادخل والابواب مغلقه. قال له ودي مين؟ قال له دي الأم إيرين رئيسة الدير. قال له أنا شفت لك صورة قبل كده، قلت له في وطن. قال لي بالظبط ما أنا بشوف الجرايد كلها. فقال له يعني ازاي يهدوا الصوت وازاي طنطاوي ده يقول 100 متر؟ فأنا بقول لك اهو ما حدش يقرب على الدير. قال له اوعدك خلاص ويلا عمل اجتماع وزاري في يومين فورا. اجتمع الوزراء كلهم. انت يا ابني بتسجل الكلام ده يعني ها؟ الشريط. قلت له وطن. قال لي طب وده مين؟ قلت له ده الشهيد بتاعنا فيلوباتير ميركوريوس ابو سفيان وصاحب الدين. قال له انا استشهدت على اسم ربنا يسوع المسيح له المجد. فقال خلاص فراح عمل اجتماع وزاري مفاجئ، ويقول لهم مين فيها في الاجتماع؟ محدش يقرب. قلت عايزة مستند. قالوا لي الكلام الرئيس مستند، تيجيني من الجيش من طنطاوي.
فالتاني هيجي. ولكن الريس خاف لما شافه. طبعا في الأول خاف، في الأول يعني. بس لما لقى كلام كويس يعني ما اعرفش، بس أرجو يعني مش لا عارف. ما يصحش يطلع بره ابدا. محدش يحكي لحد من قرايبه ولا اخواته ولا بتاع. احتمال يقعد معاكي بقى. نعم. احتمال يبعت لك يقعد معاكي شوية. لا يا عم لا يبعت لي ولا بعت لي. هي راحت وخلاص عايزة ايه. لو اديني حاجة ممكن بعد كده. لا بس ابو سفيان يعني شاطر قوي. بيعمل شغل كمان. الحقيقة يعني كرير دي احنا تعبنا فيها كتير، لكن ربنا تمجد فيها كتير. ونفس الحركة عملها ابو سفيان في السور الاولاني برضه مع الطنطاوي الثاني. ايوه نفس ده الفرق، هي عملوا معجزة ده بقى. مع مراته بقى غدير. ما سمعناش احنا. نخليها مرة تاني. المرة الثانية أبونا دي بس لا معيش شريك تاني وحظي وحش. ايه معيش شريك تاني اللي كان خلاص كفاية.